بسم الله الرحمن الرحيم يا سيد يا سند يا سمد يا من له المستند اجعل لي فرحا ومخرجا مما وأنا فيه واكفني فيه وأعوذ بك بسم الله التام يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا بادئ يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا مالك يا قادر يا واهب يا وهاب يا تواب يا حكيم يا سميع يا بصير يا غفور يا رحيم يا غافر يا شكور يا عالم يا عادل يا كريم يا رحيم يا ودود يا غفور يا رؤوف يا بتر يا مغيث يا مجيب يا حبيب يا منيب يا رقيب يا معيد يا حافظ يا قابض يا حي يا مالك يا باعث يا وارث يا راحم يا فاتح يا فارج يا فاخر يا معز يا مذل يا معين يا مبين يا جليل يا جميل يا كفيل يا وكيل يا دليل يا حي يا قيوم يا جبار يا غفار يا حنان يا منان يا ديان يا غفران يا برهان يا سبحان يا مستعان يا سلطان يا أمين يا مؤمن يا متكبر يا شكور يا عزيز يا علي يا وفي يا زكي يا قوي يا غني يا محق يا معطي يا آخر يا أحسن الخالقين يا خير الرازقين يا خير الغافرين يا خير المحسنين يا خير الناصرين يا أرحم الراحمين يا نور السماوات والأرض يا هادي المذلين يا
دليل المتحيرين يا خالق كل شيء يا فاطر السماوات والأرض يا هادي المذلين يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب يا رافع الدرجات يا مجيب الدعوات يا بلي الحسنات يا غافر الخطيئات يا محيي الأموات يا زائف الحسنات يا دافع البليات اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من الطاعون والزلزلة والفجأة والوباء أغجان مهدي فاطمه هر کجا هستی یاد ما هم باش نجف باشی کاظمین باشی سامرا باشی یاد ما هم باش ومن شر سلطان الجابر والشر العام السوء ومن شر الأعداء ومن شر الجن والإنس بحق لا إله إلا هو الحي القيوم بحق كافها يا عين صاد وبحق حاميم عين سين قاف وبحق محمد المصطفى وبحق علي المرتضى والأئمة الهدى وبحق اللوح والقلم والكرسي والعرش وبحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من شر كل ذي شر ومن شر طارق الليل والنهار ومن شر والدهم وما بلغ ومن شر ما يلج في الأرض وما يخرج منها وهو الغفور الرحيم اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من شر الأعداء ومن شر جميع المحنة والدواء ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد يا رب بعزتك والقهر وبلطفك والرحمة رحمتك يا واهب العطايا يا دافع البلايا يا غافر الخطايا يا ستار العيوب يا نور الغيوب يا نور القلوب يا حبيب القلوب يا قاضي الحاجات يا رحمن الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين وبحق إلى الله تسير الأمور اللهم أستودعك نفسي وروحي ومالي وأولادي وجميع ما أنعمت علي في الدين والدنيا والآخرة إنه لا يزيغ ثانيتك يسورك
ومحفوظك ومأمولك فلا يجيرني أحد منك فلن أجد من دونك ملتحدا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله أجمعين الطاهرين والأئمة المعصومين وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم